باهي في الفيديو هذايا باش نحكيو على الدومين ديفينيسيون تاع الالان. قالك يبدا عندك فونكسيون كيما هكا اف دو اكس هي الان دو او دو اكس. باش تطلع الدومين نتاعها هذايا لازم اللي في وسط الالان الاو دو اكس هذيك كلها تكون ستريكتومون بوزيتيف. باهي هذيا فورمول جينيرال، معناها بار اكزومبل هاكي اف دو اكس هي الان دو اكس. الدومين نتاعها هذايا لازم ليكس اللي في وسط الان تكون ستريكتومون بوزيتيف. هذاك علاش الدومين نتاع الالان سامبل هو زيرو بلس لانفيني. بي اكزامبل واحد اخر، مثلا اف دو اكس يقال الان دو اكس بلس دو. هذه باش نطلعو الدومين نتاعها لازم ليكس بلس دو اللي في وسط الان تكون ستريكتومون بوزيتيف، معناها x supérieur à moins 2. دونك الدومين في الكا هذايا هو من موان 2 لبلس لانفيني، ديما اوفير ديما ستريكتومون. كاينها فونكسيون راسين اما الدخلاني لازم يكون ستريكتومون بوزيتيف مش هو يقال. بي تروازيامون اكزامبل 3، مثلا ln دو x موان 1. هذه الفونكسيون هذايا ديفيني وقت اللي الدخلاني هذايا اللي هو اليو يكون ستريكتومون بوزيتيف، معناها x موان 1 لازمها تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك x سوبريور ا 1. دونك الدومين في الكا هذايا هو 1 بلس لانفيني. اكزامبل 4، مثلا f دو x يقال هاك x كاري ln دو x كاري موان 1. لازم ليكس كاري موان 1 هذيك تكون ستريكتومون بوزيتيف. ولي زينيكواسيون في المات ديما يتحلوا بالتابلو تسين. به نمشيو نحطوها ايكالا زيرو باش نشوفو وين تسانولي. هذايا هي راهو لازم تكون ستريكتومون بوزيتيف ما تسانوليش. اما احنا باش نشوفو x كاري ايكالا 1 معناها x ايكالا 1 ولا x ايكالا موان 1. ب باش نصورو ان تابلو نحطو فيه الموان 1 وال1. هذه x كاري موان 1. السينيو دو ا هذايا على جناب على الاكستريميتي والسين دو موان 1 لداخل. دونك احنا نحبوها ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون بوزيتيف في الانترفال هذا وفي الانترفال هذايا. دونك الدومين في الكام تاعنا هو موان لانفيني 1 موان 1 اوفير اونيون 1 بلس لانفيني. تقولي كيفاش نحطو في التابلو دو فارياسيون ومن بعد تنتفهمو فيه. باهي هاي كا واحد اخر، كا نيميرو 5، مثلا f دو x يقال هاك ln دو x كاري موان 3x بلس 2. هذايا il faut que x carré moins 3x plus 2 تكون strictement positif. تنتفهمو في ريداكسيون باهية من بعد في وسط لي زيكزارسيس توا جوست فهموني الحكاية. لي زينيكواسيون دو سكون دوغري ديما في المات يتحلو، لي زينيكواسيون يتحلو بتابلو سين. باهي نمشيو نشوفوهم وين تسانولي باش نعرفو وين شنو نحط في التابلو سيني بالضبط. x carré moins 3x plus 2 égale à 0. هذايا a plus b plus c égale à 0. معناها x prime égale à 1 و x seconde c sur a. c sur a في الحالة هذيا هي 2 sur 1. باهي دونك كي باش نصور ان تابلو نحط ال 1 و 2 هوني، نحط ليكسبرسيون اللي قاعدة نلوج في السيني متاعها.
هذايا moins l'infini وهذايا plus l'infini. السينيو دو A في الكا هذا كالعادة على l'extrémité plus وهوني moins. نحنا نحبوها strictement positif. هي بوزيتيف كان في هذا مزوز. دونك الدومين هو هذا. الدومين définition هو moins l'infini 1 ouvert union 2 plus l'infini. متفاهمين؟ دونك ليكزامبل السادس تاو نحنا تفهمنا اللي في وسط لين هذا اللي ملون بالاصفر لازم يكون ديما ستريكتومون بوزيتيف. ستريكتومون مثلا عندنا فونكسيون كيما هكا ln de x plus 2 sur x moins 1. Il faut que quoi هوني شنو لازم؟ Il faut que x plus 2 sur x moins 1 strictement positif. لازم اللي في وسط لين هذا كله يكون strictement positif. لازم نشوف وين يسانولي الساعة هذاك. x plus 2 égale à 0 و x moins 1 égale à 0. معناها x تسانولي في الموان 2 و x هوني تسانولي في الأ. باهي هاي باش نحطوهم في تابلو. ديما لي زينيكواسيون هذوما قلنا يتحلوا بالتابلو تسين. دونك من موان لانفيني ل بلوس لانفيني هذايا موان 2 وهذايا 1. هذه لإكس بلس 2 والأخرى إكس موان 1. السينيو دو أ السينيو دو أ في الحالة هذيا ديما بعد زيرو والسين دو موان 1 من هون. وهذايا السينيو دو أ كيف كيف ديما بعد زيرو. السين دو أ اللي هي بوزيتيف والسين دو موان 1 قبلها. توا الكوسيون متاعهم إكس بلس 2 sur x moins 1 plus moins ou plus. دونك احنا حشنا بالسيني متاع هذي نحبو نشوفوها في ان انترفال هي بوزيتيف. هي بوزيتيف هوني وهوني. يعني في الانترفال moins l'infini moins 2 moins l'infini moins 2 union 1 plus l'infini. B. Exemple آخر 7 f de x égale ln de valeur absolue de x. تلامذة توا يقولوا لي ولات بالفالور ابسولو باش تولي ماستر. باهي ركز معايا مليح سهلة. il faut que quoi هوني شنو لازم؟ il faut que الفالور ابسولو يكون strictement positif. هوني برشا يقولوا لي الفالور ابسولو ديما بوزيتيف هو بطبيعته. الفالور ابسولو سوبيريور او ايكال زيرو. اما احنا نحبوه ستريكتومون بوزيتيف. نحب تنحى لو ايكال هذيك. دونك باش يكون الفالور ابسولو هذايا ستريكتومون بوزيتيف لازم ليكس تكون ديفيرون زيرو. معناها الدومين نتاعنا يولي ار بريفيت زيرو. باهي اكزامبل واحد اخر تفهمني بيه خير. مثلا f de x هكا ايكال ln de valeur absolue de x plus 1. il faut que لازم الفالور ابسولو نتاع x plus 1 يكون strictement بوزيتيف. باهي هذايا بوزيتيف داكور اما مش ستريكتومون. وقت لي x يقال موان 1 يولي يقال زيرو. دونك هذاك علاش لازم نقول اللي الداخليني ديفيرون زيرو. معناها x ديفيرون دو موان 1. دونك الدومين هو r بريفي دو موان 1. باهي اكزامبل واحد اخر f de x égale ln de valeur absolue de x moins 2. ما هو لازم il faut que la valeur absolue de x moins 2 supérieure strictement à 0. donc باش يكون هذاك strictement à 0 لازم الداخلين يكون différent 0. معناه x différent de 2. الدومين هو r privé de 2. ب اكزامبل واحد اخر بالفالور ابسولو. مثلا f de x هكا ln de x carré moins 1.
بشو ما عادش تعب روحك. المود الداخلاني لازم يكون ستريكتومون بوزيتيف، معناها اللي في وسط الفالور ابسولو ديفيرون زيرو وكهو ديما هكا. معناها اكس كاري ديفيرون دو ان، معناها اكس ديفيرون دو ان و اكس ديفيرون دو موان ان. باهي مثلا هذي f de x égale ln de valeur absolue x carré moins 3x plus 2. هذا مو ديما ستريكتومون بوزيتيف، معناها اللي كي يعطيك بالفالور ابسولو تولي تحط ديفيرون زيرو وكهو، معناها x ديفيرون دو 1 و x ديفيرون دو c sur a. من الاخر كي نعطيو فالور ابسولو هكايا تولي تقول الداخلاني ديفيرون زيرو، كي نعطيو فالور ابسولو هكا تولي تقول الداخلاني ديفيرون زيرو، كي نعطيو فالور ابسولو ديفيرون زيرو. كيما هذي لازم الداخلاني ديفيرون زيرو، حتى هذه زاد. باهي هذايا بالنسبة للدومين ديفينيسيون، من بعد في لي زيكزرسيس تفهمني خير. اي سيدي ان شاء الله تكون عجبتك الفيديو هذايا. اذا كان فما حاجه مش فاهمها ولا شابيتر مش فاهمه بالباهي اكتب لي في كومنتير لوطا وانا نحضر لك لي فيديو اللي تحب عليهم. نحنا قاعدين نمشيو باروردو ديفيكولتي، المره الجايه باش نخدمو ديريفي وليميت وانتجرال وسويت وسباس. مازلنا باش نحضروا برشا حاجات. حط ابوني في الشان يوتيوب هكاكا يجيوك لي فيديو اللي تحب عليهم. اتري بيانتو. رد بالك على روحك ورد بالك على العباد اللي تحبهم، واذا كان فما حاجه مش فاهمه قولي عليها. داكور. باي باي.